يلا جهزوا كاس الشاي لنحضر أطيب فطيرة زعتر أخضر مع جبنة بيضة. عندي الزعتر الورق منشف نقعته بالمي تقريبا نص ساعة. العجينة رح نحتاج طحين وسكر وملح وخميرة، نخلطهم مع بعض بعدين نعجنهم مع زيت الزيتون والحليب الدافي. منغطي العجينة ونتركها ترتاح تقريبا ساعة. الزعتر صفيته كتير منيح من المي، بعدين على العجينة ضفت كمان زيادة زيت زيتون وضفت جبنة بيضة مقطع مكعبات والزعتر اللي صفيته والسمسم المحمص وحبة البركة. عجنتهم مع بعض وفردتهم بصينية الفرن، دهنتها شوي زيت زيتون، غطيتها كمان مرة وتركتها ترتاح نص ساعة. خبزتهم بفرن محمى من قبل لمدة 20 ل 30 دقيقة لحتى تتحمر عنا الأطراف، وبعدين حمرت الوجه. بتقدموها ساخنة أو باردة مع كاسة شاي بنعناع وصحتين وألف هنا.